السلام عليكم الخوت العزاز، كي دايرين؟ بخير في امان الله، صحتكم مزيانه، احوالكم بخير. نتمنى لكم بو ويكاند الصحه ان شاء الله الرحمن الرحيم وطول العمر ليكم والوالدين ان شاء الله. هاد الفيديو اخوتي درتو خصيصا بالربيع، خصيصا على الربيع. شنو هو الفوائد ديال هذا الربيع هذا بالنسبه للوشيان؟ يعني بالنسبه للكلب اش غيستافد من الاكل ديال الربيع؟ الكلب ملي كياكل الربيع كيحارب الحناش، كيحارب السينته. دونك الربيع من الحوايج اللي ما كيخليوش الحناش في الكرش، فهمتيني؟ دونك خلي كلبك ياكل الربيع، راه مزيان ليه صحيا، راه مزيان ليه. هانتوما كيما كتشوفوا وكما كتلاحظوا مايا وكاسور كياكلوا الربيع، هانتوما كتشوفوا كيما كتشوفوا هنا. نوضح لكم الامر. على قرب باش تاكدوا تعرفوا الهدف شنو هو من وراء هذا الاكل ديال الربيع. الهدف من الاكل ديال الربيع بالنسبه للكلاب هدف صحي، هدف صحي. علاش؟ لان هذا الربيع هذا سبحان الله ما تيخليش الحناش في الذات. وبالتجربه الخوت، وبالتجربه والدليل اللي عنده شي كلب، سواء يكون جرو باقي صغير او يكون كبير، يتيستي يدير لي تيست وباش ما كنردوا عليا الخوت. الا كان هادشي ماشي هو هذاك ردوا عليا. باش غتيستي الكلب ديالك، غتعطي الكلب ديالك سيرو ديال الحناش، اوكي؟ تاكد من انه مبقاش فيه الحناش ولاح الحناش، وخلي الكلب ديالك واحد تقريبا نقولوا واحد شهر تقريبا 30 يوم تقريبا. ما تعطي لا سيرو لا والو، عطيه ليه مره، ومن بعد داك المره تدوز 30 يوم، ومن دوز ديك 30 يوم عاد باش تخرج كلبك ياكل الربيع. وغتشوف الملاحظه، يعني الكلب ديالك ملي غتعطيه السيرو الحناش غادي تحيدو، دونك غيلوحهم، وخاصك تاكد بانه لاحهم. دونك خاصك انت تراقب ليه كيما كنقولوا حنا كاكا ديالو، فهمتيني؟ تراقبها ليه، يعني ملي كتراقبها ليه كيبان لك انت بانه راه لاح الحناش. دونك راه الكلب مابقاش فيه الحناش. من بعد كدير الربيع، من ورا شهر كدير الربيع، كتشوف النتيجه. يعني الربيع حنا ما غاديش نشريوه وما غاديش نخلصوا عليه باش غادي نوكلوا الكلاب ديالنا. الربيع راه موجود الحمد لله، راه فما مشيتو راه كاين الربيع تبارك الله وصلح عليه، راه بلادنا بلاد الربيع. وان شاء الله وغادي تلقاو واحد النتيجه، يعني غتلقاو واحد الفرق كبير، يعني غتلقاو واحد النتيجه مزيانه. والله يسخر الجميع وتهلاو في ليشيان ديالكم. الا تهليتي في ليشيان ديالك راه ليشيان ديالك تبغى يتهلا فيك ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا هو باش نوعدكم. اللهم يسر وتيسر، وبو ويكاند الخوت. ودابا غنمشي انا ومايا وكاستور نتمشاو واحد شويه. كاستور مايا يلا زيد نمشيو، زيد كاستور. انا راه قبل ما ندير هاد الفيديو رانا واحد تقريبا واحد ربع ساعه والكلاب ديالي في الشجره هنايا، يعني يعرقوها ربيع مزيان. دابا غنمشيو نعطيوهم الماء يشربوا الماء. يلا الخوت خلينا لكم الراحه الحاسوس. السلام عليكم، اعانكم الله، الى لقاء قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا ها كاستور ها مايا زيد كسكس.